المتسابق التالي اسمه محمد مدثر بن محمد ناصر، وموضوعه غزة جرح الأمة الذي لا يندمل يوم حريتنا، فليتفضل. الحمد لله الذي شرفنا بنعمة الإسلام ووحد قلوبنا على الحق، والصلاة والسلام على سيد الأحرار محمد وعلى آله وصحبه الأطهار. أيها الحضور الكرام، اليوم نحتفل بالحرية، نرفع أعلام الوطن، ننشد الأناشيد، ونزين الشوارع والبيوت، ولكن في قلب هذه الفرحة جرح نازف لا يندمل في زوايا احتفالنا، أنين لا ينقطع، إنه غزة جرح الأمة الذي لا يندمل في يوم حريتنا. نحن نحتفل وهم يقاومون، نحن نعيش الأمن وهم يعيشون القسف والخوف والحصار. غزة لا تبقي فقط بل تقاتل، تزرع العمل في جراحها وتعلمنا معنى الصمود والعزة في زمن الذل. أيها الإخوة، في يوم حريتنا لا ننسى جرح غزة، لأن الأمة التي تنسى جراحها تموت واقفة وهي لا تدري. فلتكن حريتنا طريقا لنصرة غزة، ولتكن أفراحنا رسائل دعم وأمل لأهلنا في فلسطين، ولنرفع أصواتنا في وجه الظلم، ولنقل: يا غزة لست وحدك، فدماؤك دماؤنا وألمك ألمنا. لن ننسى غزة، لن نسكت على الظلم، وسيبقى جرحك يا غزة نورا ينير طريق الصحوة، لا لعنة تؤلمنا فقط. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.